السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني وأحبابي وأصدقائي الكرام، بنتكلم عن البهائية. هذه الحلقة السادسة من حديثنا عن البهائية. النهاردة إن شاء الله عز وجل هنتكلم عن البهائية والصهيونية والاستعمار. العنوان يمكن يكون مكلكع شوية، ولكن الحقيقة ما لقيتش عنوان أسهل ولا أبسط من كده. هنتكلم النهاردة عن علاقة البهائية بالصهيونية والاستعمار الغربي، وهذا الموضوع له أهمية كبيرة للغاية في فهم من هم البهائيون وما هو الدور الذي يلعبه البهائيون في العالم الإسلامي بوجه عام وفي العالم العربي بوجه خاص. مين هم البهائيين ولماذا تلقى البهائيون هذا الدعم الغير محدود؟ دعم لا يوصف، يعني حاجة مذهلة للغاية، إن اهتمام غير عادي من الاستعمار الغربي خصوصا الاستعمار البريطاني بالبهائيين وتهيئة المناخ لهم ودعمهم بأشكال وصور غريبة ومبالغ فيها للغاية. ثم الدعم الصهيوني للبهائية، وده هيجي معانا في ثنايا هذه الحلقة، هنشوف حاجات مذهلة جدا. ولكن قبل ما نبدأ في الكلام عن دعم البريطاني للبهائيين وكذلك الدعم الصهيوني للبهائيين، في قصة قبل هذا كمان مهمة للغاية. إن كان في ضابط مخابرات روسي كان بيعمل في السفارة الروسية في العراق، اسمه كانياز دالكوركي. كانياز دالكوركي هذا الرجل كان له دور محوري للغاية في تأسيس الديانة البابية، كان له علاقة وثيقة جدا بعلي محمد رضا الشيرازي، ثم أصبح له علاقة أوثق وأقوى بحسين علي نوري، وهو على حسب ما ذكره هو نفسه في مذكراته التي نشرت في جريدة الشرق الروسية. وطبعا القصة طويلة جدا جدا، يعني هو هذا الرجل بعد انهيار الإمبراطورية الروسية كتب مذكراته كعامة يعني السياسيين أو المشتغلين بالأعمال العسكرية أو إلى آخره، كتير منهم بيكتبوا مذكراتهم. فهذا الرجل بعدما يعني كبر في السن كتب مذكراته. طبعا هو كتب مذكراته لأن اللي كان بيقوم به في العراق سواء كان مع البابيين أو مع البهائيين كان مجرد عمل، يعني هو جزء من وظيفته، فهو بيحكي إيه دوره هو في تأسيس هذه الديانة. طبعا ذكر تفاصيل كثيرة جدا جدا، ولكن الحقيقة الكلام في هذه المذكرات وهذه القصة المهمة للغاية الحقيقة، ولكن الخوض فيها هيخرجنا عن مسائل أنا أراها أكثر أهمية، لأن أنا مهتم أكثر إني أتكلم عن دور الاستعمار البريطاني وعن دور الصهاينة في دعم البهائيين. الجزء اللي هو متعلق بمذكرات كانياز دالكوركي دي سأضع لحضراتكم روابط هذه المذكرات في صندوق الوصف لو حد منكم مهتم إن هو يقرأ هذه المذكرات. ولو حضراتكم حابين إني أحكي لكم القصة دي، قصته مع علي محمد رضا الشيرازي وبعدين قصته مع حسين علي نوري، الراجل بيتكلم على إن هو اللي خطط ودبر وهو اللي أقنع علي محمد رضا الشيرازي بإن هو يدعي موضوع البابية دوت، وبعدين هو اللي أقنع حسين علي نوري بإن هو يدعي أنه من يظهره الله إلى آخره من هذه الأشياء. لو حضراتكم حابين إن إحنا نحكي القصة دي اكتبوا لي ده في التعليقات، وممكن بعد كده نفردها بالحديث في حلقة مستقلة. ولكن اللي يهمني دلوقتي هو دعم الاستعمار البريطاني الغير محدود للبهائيين. الموضوع ده بيتجلى في إيه؟ في إن الجنرال اللينبي لما دخل فلسطين كان عبد البهاء اللي هو تولى أمر البهائيين بعد موت حسين علي نوري البهاء الله، كان عبد البهاء في المستقبلين للورد اللينبي في فلسطين، يعني هو ذهب لاستقباله. مش بس كده، ده كمان الجنرال اللينبي راح زار عبد البهاء في منزله. تخيل انت بقى جنرال بحجم هذا الجنرال البريطاني اللي له يعني دور كبير جدا في الحرب العالمية الأولى، وكان يعني حاجة كبيرة جدا، يذهب بنفسه لزيارة عبد البهاء في منزله. مش بس كده، ده كمان الدولة البريطانية أعطت عبد البهاء عباس أفندي، أعطوه وسام الفارس، وسام الفارس البريطاني. هذا وسام من أرفع الأوسمة التي من الممكن أن يحصل عليها أحد نظير خدمات قدمها للدولة البريطانية. السؤال هنا، ما هي الخدمات، ما نوع الخدمات التي قدمها عباس أفندي عبد البهاء اللي هو المسؤول عن الديانة البهائية بعد موت أبيه حسين علي نوري مؤسس الديانة البهائية؟ الخدمات دي بتتمثل في 3 أشياء. الأمر الأول هو
اهم حاجه في الثلاث حاجات دول هو ان الاستعمار البريطاني او الاستعمار بشكل عام البريطاني وغيره كان طول الوقت بيدعم اي حركه يكون فيها تفتيت وتقسيم وشق لصفوف المسلمين. اي حركه بتظهر في العالم العربي او العالم الاسلامي الحركه دي يكون مردودها او يكون نتاجها تقسيم للعالم الإسلامي وشق لوحدة المسلمين. الكلام ده مش بس كان في الأيام اللي كان فيها الاستعمار العسكري وكانت بلاد المسلمين محتلة، لا حتى اليوم، يعني حتى اللحظة اللي حضرتك بتسمع فيها هذا الكلام الدول الغربية لها موقف واضح تماما. أي فكرة بتطلع تساعد على شق صفوف المسلمين وعلى تفرقة المسلمين هتجد على طول الدول الغربية داعمة لهذه الفكرة ومساندة لهذه الفكرة وبتنفق كمان على هذه الفكرة. فظهور هذه الفكرة، لأن خلي بالك هو بهاء الله والجماعة اللي كانوا معاه كلهم خارجين منين؟ خارجين من عباءة المسلمين، يعني هم في الأصل كلهم كانوا إيه؟ كانوا مسلمين، كلهم كانوا مسلمين شيعة، ولكن في الآخر مسلمين. هتجد مثلا الثورة الإيرانية كان الخميني كان بيدير الثورة الإيرانية منين؟ من باريس، من فرنسا. ليه؟ لأن هم عارفين كويس قوي إن قيام دولة شيعية صفوية متعصبة جدا بهذا الشكل في قلب العالم الإسلامي بهذه الطريقة هيكون نتاجه تشرذم وتفرق وانشقاقات وأشياء من هذا القبيل. فيبقى دي أهم حاجة بيعملها البهائيون، إن هم إذا نجحت هذه الفكرة وانتشرت الديانة البهائية بين المسلمين وأصبح في كتلة صلبة كبيرة من الناس بيتبعوا هذه الديانة، هيكون نتيجتها إيه؟ نتيجتها زرع جسم شاذ وغريب داخل العالم الإسلامي، زي ما حصل في الكيان الصهيوني وزي ما حصل في إيران وغيرها من الأماكن اللي هي تبقى مكان شاذ في قلب العالم الإسلامي، مثل السرطان في قلب العالم الإسلامي. الهدف الآخر هو في الوقت ده المساعدة الكبيرة جدا اللي قام بها البهائيون في إسقاط الدولة العثمانية. خلي بالك ان الدولة العثمانية ما كانتش النموذج الأمثل للخلافة الإسلامية، ما كانتش خلافة راشدة ولا حاجة، كان عندهم أخطاء كثيرة للغاية، كان عندهم أخطاء كارثية أدت إلى نتائج سلبية ما زلنا حتى الآن ندفع ثمنها. يعني أنا وحضرتك بندفع ثمن أخطاء فعلها العثمانيون، وفي اللحظة اللي احنا قاعدين فيها بعد سقوط الدولة العثمانية ب100 سنة ما زلنا حتى الآن أنا وحضرتك وأولادنا بندفع ثمن الأخطاء اللي عملها العثمانيون. فكان عندهم أخطاء كارثية، ومع ذلك الدولة العثمانية كان لها إيجابيات كبيرة للغاية، لأن الدولة العثمانية كانت بتحمي العالم العربي على وجه التحديد. يعني خلي بالك الاستعمار بدأت في النصف الأخير من القرن السادس عشر الميلادي. يعني الهند تم احتلالها سنة 1601، أندونيسيا تم احتلالها سنة 1600. أنت متخيل من زمان جدا الإنجليز والفرنسويين والأسبان والبرتغال والهولنديين والإيطاليين ماشيين بيستعمروا كل بقعة في الأرض تصل إليها أقدام. طيب مع ذلك ايه اللي منع هذه القوى الاستعمارية ان هي تحتل دولة محورية زي مصر؟ ومصر في الوقت ده كان دولة اقتصادها قوي جدا ومكانها طبعا موقع مهم للغاية، كذلك بلاد الشام، بلاد العراق. لماذا لم يجرؤ الإنجليز أو الفرنسيون أو غيرهم على احتلال العالم العربي في الفترة اللي هي القرن السادس عشر والسابع عشر والثامن عشر، 300 سنة، ولا يجرؤ أحد منهم أنه هو يخاطر بمهاجمة أو محاولة احتلال العالم العربي؟ لأن كان في دولة قوية بتحمي هذه الدول وهي الدولة العثمانية. كانت دولة مهابة، كانت دولة قوية، كانت دولة بتعمل لها حساب، فحمت العالم الإسلامي وأخرت جدا أن الغرب يطمعوا في دخول العالم العربي في هذا التوقيت. أول بقى محاولة كانت الحملة الفرنسية على مصر 1798 وفشلت، وبعدين الاحتلال البريطاني 1882. يعني تأخر جدا. كان ممكن لو الدولة العثمانية مش موجودة كان عمليات الاحتلال دي تبدأ 200 سنة بدري عن كده في العالم العربي كله. المهم ان الدولة العثمانية زي ما كان لها سلبيات خطيرة جدا كارثية، كان لها ايضا ايجابيات كثيرة للغاية. المهم هتجد بقى ان في الفترة ديت، كان الفترة هي النصف الثاني من القرن التاسع عشر الميلادي، كان الاستعمار بيعمل بكل قوة لإسقاط الدولة العثمانية. فكل حد كان بيقف ضد الدولة العثمانية كان يتلقى الدعم من الإنجليز.
البهائيون وعبد البهاء على وجه التحديد كان له دور كبير جدا في الوقوف ضد الدولة العثمانية والمساعدة في إسقاط الدولة العثمانية. ده السبب الثاني اللي جعل الاستعمار يدعم البهائيين. طب السبب الثالث هو سبب مهم للغاية أيضا، وهو موقف البهائيين من الصهيونية. لأن البهائيين من زمان خالص وهم عارفين طريقهم كويس، وعارفين إن هم لو دعموا الصهاينة في العالم ده هيعود عليهم بمردود إيجابي للغاية. لذلك تجد من زمان جدا، من أول دعوة بهاء الله حسين علي نوري وهو على طول بدأ يدعم الصهيونية، اللي هو من بدري كان فاهم كويس ان الصهيونية دي لها قوة كبيرة وان هي قادمة في العالم، فهو عارف ومدرك ده بشكل جيد جدا. من اجل ذلك بدأ ينص في كتبه وفي رسائله وفي ألواحه على ان اليهود لهم حق في فلسطين، وأن فلسطين هي موطن شرعي لليهود. الكلام ده كان قبل إعلان دولة إسرائيل ب70-80 سنة، يعني قبل أصلا إعلان دولة إسرائيل، قبل حتى وعد بلفور والكلام ده. يعني شوف مثلا هنا حفيده شوقي أفندي في كتاب القرن البديع بيقول، هو بيتكلم عن أعمال بهاء الله، يعني بهاء الله لماذا حصل في الظهور الإلهي والتجلي الإلهي، لماذا نزل إلى الدنيا أو لماذا ظهر في الدنيا، من أجل أعمال. من ضمن بقى أعمال بهاء الله هي قال: ويجمع من في إسرائيل ويضم مشتتي يهوذا من 4 أطراف الأرض. يبقى ده من أعمال مين؟ من أعمال بهاء الله. وقال عبد البهاء في كتاب المفاوضات صفحة 59 قال: ويجمع ذلك القضيب اللامثالي جميع إسرائيل، يعني أن بني إسرائيل يجتمعون في دورته بالأرض المقدسة، وتجتمع أمة اليهود المتفرقة في الشرق والغرب والشمال والجنوب. ثم قال بعدها: وفي دورة رب الجنود هذه، بيقصد إيه؟ الدورة البهائية، دورة بهاء الله يعني. قال: سيدخل كل الأمم والملل تحت ظل هذا العلم، وكذلك الإسرائيليون المشتتون في جميع العالم لم يجتمعوا في الدورة المسيحية بالأرض المقدسة. أما في بداية دورة الجمال المبارك اللي هي دورة بهاء الله يعني، فقد ابتدأ يتحقق هذا الوعد الإلهي المنصوص عليه في جميع كتب الأنبياء. وأنت تلاحظ وترى أن طوائف اليهود يأتون إلى الأرض المقدسة من أطراف العالم، ويمتلكون القرى والأراضي ويسكنون فيها، ويزدادون يوما بعد يوم حتى تصبح جميع أراضي فلسطين سكنا لهؤلاء. يبقى شوف هو هنا من بدري بيبشر بقيام دولة إسرائيل. وخلي بالك إن هم حتى الشعار بتاعهم، يعني شعار البهائيين النجمة الثمانية، زي ما حضرتك شايف كده، النجمة الثمانية. الباب اللي هو علي محمد رضا الشيرازي اتخذ شعار كان النجمة الخماسية، النجمة الخماسية. لما جه عبد البهاء لازم بقى يحط التاتش بتاعه، فقال لك لا نعملها ثمانية، فراح عامل النجمة الثمانية، بقت هي دي شعار البهائيين. طبعا شعار اليهود معروف هو النجمة السداسية. فشوف حتى القرب إلى أي مدى، حتى هتجد ان في أول معبد بهائي تم إنشاؤه في العالم في مدينة شيكاغو في أمريكا، تجد ان على الأعمدة بتاعة المعبد نقشوا النجمة اليهودية، النجمة السداسية اليهودية. تخيل إلى أي مدى. وبعد قيام دولة إسرائيل في فلسطين المحتلة سنة 1948، بعديها ب20 سنة قام البهائيون بعمل مؤتمر سنة 1968 بعد حرب 67 اللي كان فيها هزيمة منكرة للعرب سواء مصر أو سوريا، وكانت الأمة الإسلامية بتمر بحالة صعبة للغاية، كانت هزيمة كارثية في حرب 67. بعديها بسنة واحدة البهائيون عملوا مؤتمر في فلسطين المحتلة، ودعموا في هذا المؤتمر قيام دولة إسرائيل، ونادوا بأن إسرائيل لها الحق الكامل في جميع دولة فلسطين. فواضح تماما الكلام ده بقى مش لسه لما قامت دولة إسرائيل، ده قبلها ب70-80 سنة وهم بيدعموا بمنتهى الوضوح قيام دولة إسرائيل، وبيضعوا أنفسهم في خدمة الصهاينة. وده شيء واضح، يعني هم مش بيخبوا ده أو مش بيداروا من دوت. كان مردود الكلام ده على البهائيين ايه بقى؟ هم دفعوا اهو الثمن ده كان مردوده ايه؟ طبعا كان مردوده في الاول اللي هو
الاهتمام الكبير جدا من الغرب عبد البهاء، لأن عبد البهاء كان محدد إقامته مع أبيه بهاء الله في مدينة عكا، كان موجود مع أبوه في مدينة عكا لحد ما مات بهاء الله سنة 1892. وفضل بهاء الله في وجود الدولة العثمانية كان تحت الإقامة الجبرية لحد سنة 1908، لحد ما سقطت الخلافة العثمانية فعليا. طبعا هي سقطت اسميا بعد كده، ولكن 1908 كانت ثورة العلمانيين في تركيا بثورة تركيا الفتاة، وتم إسقاط عزل السلطان عبد الحميد الثاني، وخلاص بقى ما فيش خلافة عثمانية. في السنة نفسها قام العلمانيون الأتراك بإطلاق سراح عبد البهاء عباس أفندي، وسمحوا له أنه هو يتحرك بحرية. قبل كده ما كانش مسجون، ولكن كان محددة إقامته داخل عكا، ولكن كان بيتحرك بحرية، وكان الناس بتذهب لزيارته وهو بيذهب لزيارة الناس، يعني ما كانش فيه سجن ولا حاجة لحد سنة 1908. بعد سنة 1908 العلمانيين الأتراك أطلقوا سراحه، فبدأ يعمل جولات بقى طاف فيها العالم. كان العالم بيستقبل عبد البهاء عباس أفندي إزاي؟ يعني ايه الصورة اللي كانوا بيصوروه بيها؟ يعني هل كانوا بيستقبلوه على انه هو داعية الى دين جديد؟ ابدا، ده هم كانوا بيستقبلوه على انه مناضل. انت متخيل؟ يعني هو كان بيتم تلميعه في وسائل الاعلام وفي الصحف وفي الكلام ده، وتتعمل ليه مؤتمرات في كل اماكن في العالم، يعني في كل مكان في العالم ذهب اليه، كل العواصم الاوروبيه الكبيره، في امريكا، في كل مكان يذهب اليه تعقد له مؤتمرات على انه مناضل، وعلى انه كان ليه دور من النضال، كانه حد مناضل سياسي يعني ضد الظلم اللي كان واقع من الدوله العثمانيه والكلام ده، كأنه نيلسون مانديلا مثلا أو غاندي أو حد، يعني نفس الطريقة دي في تلميع الأشخاص. فتخيل بقى أنه كان لما يسافر في أي مكان في العالم تعقد ليه مؤتمرات كان بيحضرها مئات الصحفيين. تخيل مئات الصحفيين بيحضروا المؤتمرات الصحفية لهذا الشخص عبد البهاء عباس أفندي. He believed that the most momentous question of the day was international peace. That a power was needed to prevent war and to proclaim the oneness of humanity. AACP, consciousness is the generating force of human society, he said. Throughout his visit, Abdul-Baha, in 1912, Abdul-Baha had no illusions, however, about the impending. Abdul-Baha called New York the city of the covenant. To the little band of his followers in America, he explained the truth of his mission. خلي بالك ان عبد البهاء ده هو اهم شخص في البهائيه على الاطلاق، اهم حتى من ابيه اللي هو بهاء الله، واهم من اخوه محمد علي افندي، واهم من حفيده اللي هو شوقي افندي. اهم شخصيه على الاطلاق، يعني الشخص الذي بلور العقيده البهائيه وصاغها في قوالب يمكن الرجوع اليها. لو قارنت كلام عبد البهاء بكلام ابيه بهاء الله تجد فرق شاسع. كل مكان بيروحه كان بيعمل خطب، وكان بيحضر مئات الصحفيين في المؤتمرات الصحفية بتاعته، كان بيحضر وجهاء الناس والمفكرين والكلام ده بيحضروا علشان يلتقوا بهذا الشخص. كان بيتم تلميعه بهذه الطريقة. طب في كل بقى الخطب دي كان بيتكلم عن ان هو رجل دين، وبيتكلم عن الظهور الالهي والتجليات الالهية والعقيدة. ابدا ما بيتكلمش خالص في الكلام. كل كلامه عن ايه؟ عن احلال السلام العالمي، وعن الوفاق العالمي، وعن منع الحرب، وعن إفشاء التسامح والحب بين الناس والكلام ده كله. وما زال البهائيون يلعبون على هذا الوتر حتى الآن. لو فتحت أي موقع من مواقع البهائيين تلاقيه بيتكلم عن التغير المناخي، وعن التعليم، وعن حقوق المرأة، والحاجات اللي هي بتعجب الجماعة الغربيين دول. الكلام ده ما كانش بس كمان في الغرب، يعني ما كانش في أمريكا وأوروبا، لا ده كمان كان بيتم الترويج ليه داخل العالم العربي والإسلامي. تخيل بقى، يعني تخيل مثلا ان الراجل ده جه عاش في مصر سنة 1910، تم إطلاق سراحه سنة 1908. 1910 جاء إلى مصر، ذهب إلى مدينة بورسعيد، قعد فيها لمدة شهر، وبعدين ركب المركب وكان مسافر إلى نيويورك في أمريكا. ولكن بعد ما مشي شوية في البحر تعب جدا، أصابته وعكة صحية كبيرة. في الوقت ده كان سنه بقى تقريبا 64 سنة، لأن هو اتولد في نفس السنة التي أعلن فيها الباب علي محمد رضا الشيرازي دعوة البابية. اتولد سنة 1800
1844. الكلام ده كان سنة 1910، عنده تقريبا 4 أو 6 كمان و60 سنة. فتعب، فقال لهم مش هقدر أسافر، فراحوا راجعين بيه إلى مدينة الإسكندرية، وعاش في اسكندرية لمدة سنة كاملة. ولما صحته يعني اتحسنت سافر إلى أوروبا، وبعدين رجع اسكندرية تاني قعد فيها فترة، وبعدين سافر نيويورك، وبعدين رجع اسكندرية تاني قعد فيها عدة أشهر. فكان يعني مهتم جدا بالبقاء في مصر على وجه التحديد. الغريبة بقى إيه؟ إن كمان العلمانيين المصريين كانوا بيلمعوا عبد البهاء ده. تخيل ان عبد البهاء ده لما يأتي إلى مصر إلى بورسعيد، تقوم جريدة الأهرام الجريدة الأولى في مصر تنزل خبر إن وصل إلى بورسعيد عبد البهاء. ومش بس كده، ده كمان يذهب إليه الصحفيين عشان يعملوا معاه لقاءات صحفية، ويتم نشر لقاءات صحفية ومقالات في الصحف المصرية بتمجد وتلمع صورة هذا الرجل عبد البهاء والديانة البهائية. الأعجب من كده إنه التقى بعلماء كتير من الأزهر، التقى حتى بالشيخ محمد عبده، التقى به أثناء سفر الشيخ محمد عبده إلى بلاد الشام، التقى مع عبد البهاء ودار بينهم نقاش. الغريبة إيه بقى؟ إنك لما تقرأ المقالات اللي كتبها مثلا الشيخ محمد رشيد رضا، وهو شديد اللصوق بالشيخ محمد عبده، بيتكلم عن اللقاء ده تحزن بشدة. ولما تقرأ المقالات اللي كتبها علماء الأزهر اللي التقوا بعبد البهاء لما جه عاش في مصر في الإسكندرية، التقى بيه علماء من الأزهر. الغريبة في إيه بقى؟ إن هم ما كانوش عارفين مين ده. يعني هم كانوا بيتعاملوا معاه على انه راجل مصلح ديني او مصلح سياسي او اي حاجه من دي. يعني كانوا بينقلوا كلامه عن افشاء الحب والسلام والتآلف والتآخي ونبذ الحرب، الكلام ده ما يعرفوش حاجه عن دينه. حتى الشيخ محمد عبده والشيخ رشيد رضا ما كانوش عارفين مين ده، ولا يعرفوا ايه البهائيه دي، ولا يعرفوا حاجه عن دينه او عقيدته. شوف قد ايه الغفله اللي كانت الامه عايشه فيها في هذا الوقت. علشان كده سقطت الخلافه العثمانيه، عشان كده ضاعت فلسطين بسبب هذه الغفلة. الناس مش دريانة بحاجة. فين بقى بعد سنوات عقود طويلة بدأ العلماء يفهموا ان البهائية دي ما هياش اصلاح سياسي ولا اصلاح ديني ولا حاجة، ده دين تاني خالص بيقول بإبطال نبوة محمد عليه الصلاة والسلام وإبطال القرآن الكريم ونسخ شرائع الإسلام. فين بقى لما الشيخ حسنين مخلوف الله يرحمه وينور قبره مفتي الديار المصرية أصدر فتوى بتكفير البهائية، وأن من اعتنق البهائية فهو مرتد عن الإسلام. ثم جدد هذه الفتوى الشيخ جاد الحق علي جاد الحق، أسأل الله أن ينور قبره. المهم يا إخوة، هو ده كان الوضع، كان ده الحال. بهذه الطريقة استطاع الصهاينة، استطاع الاستعمار ان يلمع هذه الديانة وهذه العقيدة ويروج لها في الناس، لدرجة ان الكيان الصهيوني هو المحتضن الرئيسي للديانة البهائية. انت تستغرب جدا، يعني انظر الى مدفن الباب علي محمد رضا الشيرازي. طبعا هو تم قتله في شيراز سنة 1850 رميا برصاص. بعدها ب70 سنة، سنة 1920 قام البهائيون، طبعا هم كانوا محتفظين بالرفات بتاعه، قام البهائيون بأخذ رفاته من مدينة شيراز ونقلوه إلى مدينة حيفا في فلسطين المحتلة، وقاموا ببناء ضريح لهذا الشخص. طبعا اليهود بعد ذلك احتفوا بهذا المكان احتفاء لا يوصف. يعني انت تخيل، شوف يا اخي قدام عينك اهو، شوف ده كده مرقد علي محمد رضا الشيرازي، الباب اللي هو أسس الديانة البابية التي تفرع عنها بعد ذلك الديانة البهائية. انت طبعا تسأل نفسك يعني سؤال منطقي، يعني ايه المبرر اللي يخلي اليهود يحتفوا بعلي محمد رضا الشيرازي هذا الاحتفاء؟ يعني شوف القبة بتاعة القبر بتاعه عاملة ازاي، لدرجة ان اليونسكو بيعتبر ان المكان ده من التراث العالمي. تخيل بقى، يعني تخيل ان المكان ده قبر علي محمد رضا الشيرازي من التراث العالمي، قبر محمد رضا الشيرازي من التراث العالمي. بأمارة ايه؟ ليه؟ يعني ايه اللي عمله الشخص ده علشان يبقى قبره من التراث العالمي؟ مين ده؟ انت متخيل يا اخي؟ شوف قد ايه الاحتفاء والاحتضان. ومش بس كده، ده كمان قبر حسين علي نوري اللي هو بهاء الله. شوف القبر بتاعه معمول ازاي،
ده الضريح اللي هو قبلة البهائيين، وشوف الحدائق اللي حواليه شكلها عامل ازاي، شوف الرعاية والعناية. مش بس كده، ده كمان الجامعة البهائية أو بيت العدل البهائي، ده المكان الرسمي الذي يقوم على إدارة الشأن البهائي في العالم، عامل كده زي الفاتيكان بالنسبة للنصارى، أهو ده كده بيت العدل البهائي. أنا هوريك بقى، شوف يعني المعابد البهائية في العالم شكلها عامل زي. أنت عارف إن البهائية هي الديانة الثانية في العالم من حيث المنشآت الإدارية والدينية على مستوى انتشارها في العالم بعد المسيحية، يعني أكتر من الإسلام. يعني المنشآت والمباني والمعابد والمراكز الإدارية للبهائيين في العالم في عدد من الدول أكتر من المسلمين، أكتر من يعني المسلمين اللي عددهم 1.8 مليار، والهندوس اللي عددهم مليار، لا يملكوا هذا الانتشار للمراكز الإدارية والمعابد كما يملكه البهائيون، حتى أكتر من اليهود نفسهم. بس طبعا لأن اليهود ديانة غير تبشيرية، يعني اليهود ما بيدعوش الناس إن هم يبقوا يهود، اليهود دينهم وعقيدتهم محصورة في بني إسرائيل، إنما البهائية ديانة تبشيرية. فتخيل بقى إن هذا الدعم الغير محدود، الكلام ده كده أنت منطقيا إيه المبرر ليه؟ يعني ليه اليهود يدعموا البهائيين بهذا الشكل؟ ليه؟ ده الصهاينة ما عملوش مركز زي دوت للنصارى، يعني ما فيش مركز للمسيحيين مثلا في قلب فلسطين المحتلة أو في الكيان الصهيوني بهذا الشكل، ولا بهذه السعة، ولا بهذا الاهتمام والرعاية للمسيحيين النصارى الديانة الأولى في العالم، ولا للمسلمين طبعا، ولا للسيخ، ولا للهندوس، ولا للبوذيين، ولا لأي حد. إيه السر؟ يعني هل ده كده ليه؟ مش لازم في سبب، في مبرر يخلينا نفكر ونفهم ماذا فعل البهائيون وماذا يفعلون الآن حتى يستحقوا هذا الثمن. ما هو كل حاجة ليها ثمن، وما فيش حد بيدفع ثمن ببلاش، خاصة اليهود. يعني اليهود مش ممكن هيدوم كده لوجه الله، يعني مستحيل. اليهود على وجه التحديد مستحيل هيدوم حاجة كده ببلاش. فإيه الثمن اللي بيدفعوا البهائيون حتى يستحقوا هذه الرعاية وهذه العناية وهذا الاحتضان اللامحدود من الدولة الصهيونية؟ مش عايز الحلقة تكون طويلة جدا، ولكن في الحلقة القادمة إن شاء الله عز وجل سنتكلم عن أدلة بطلان الديانة البهائية. ما هي الأدلة التي تثبت أن البهائية ديانة وضعية مصنوعة، وأنها ليست ديانة سماوية وليست وحيا من عند الله عز وجل؟ وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يكون هذا العمل خالصا لوجهه الكريم، وأن يكون نافعا لمن يستمع إليه. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.